ده انا جايب لك مطرب شعبي النهارده يدغدغ الدنيا يا مين ده؟ الفنان الشعبي العظيم اسماعيل شعنانة. خش يا شعنانة شعنانة شعنانة. انا مش هفية، انا بتقطع من جوايا ونسيت طعم الفرح. انا مش هفية، انا بتخرم من جوايا ونسيت طعم الفرح. انا بتكحرت من جوايا ونسيت طعم الفرح. وارجع تاني واقول لك قول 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 اوعى. ارجع ارجع يا اهبل، ارجع. هو ده الفن، هو ده الغنى. يلا اسكت. يلا ده انا من شبرا يا شبرتي. ايه يلا قطعك يا، ده انا من شبرا يا سلام. يلا يا خلاص يا من حقها ولا مش من حقها؟ اهو يلا دمشي. ايه انا اوريك يعني ايه الفن، والنهارده هجيب لكم معايا الفنان محمد نور. حبيبي يا حماده. محمد عامل ايه؟ اخبارك ايه؟ الحمد لله تمام. سمعني حاجه بقى، رد لهم بقى فن اصيل من عينيا. يلا يا حبيبي. ده كلام بعد اسمه كلام، انت يا عم مزنوق عايز الحمام، تعبان بس يا عم انت عندي امتحان. بس يا حبيبي بس، ايه ده؟ ايه يا عم؟ حاجه بصوتك مش حاجه متسجله. هو ده صوتي. ده صوتك ازاي؟ والله صوتي. ايوه غني بالصوت اللي انت بتكلمني بيه ده. اهو يا عم. مشتاق لعنيك يا ليل، والحفظ عليك يا ليل، انا يا ليل سيادك يا ليل. يا عم انت، يا عم انت غني اغنيه بصوتك عادي، بلاش الاغنيه اللي فاتت دي عشان كانت بايظه. معلش. حاضر اهو اهو. مشتاق لعنيك يا ليل. ايه يا ابني؟ لو حبك نار بدموعي بالليل. اهو والله. ايه ده؟ ده الالبوم كله بايظ. هو ده اللي انت جايبه يا. يلا نمشي يا. يلا نسمعه طرب بقى. ده معايا شعنانة يا. ده شعنانة ايه؟ يلا نمشي يلا. يلا حبيبي والنبي اتكل على الله. يلا شعنانة يا. فاكراني يا دنيا فاكراني، انا اللي دايما ظلمان. فاكراني يا دنيا فاكراني، انا اللي دايما ظلمان. بإيدي بمسح دمع عليا وارجع واقول اقول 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 هاي. عيني ليلي يا ليل، سيدي ليلي يا عيني. عيني ليلي يا ليلي يا ليل. دولا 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 جرحونا، دولا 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 تعبونا، دولا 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 جرحونا، تعبونا جرحونا تعبونا. وارجع تاني واقول لك قول عا قول عا بصوتين. يلا ده احنا من شبرا يا. يلا بس يا جيب له واحد بروحين. يلا بروحين تعالى. بس بس خلاص يا جدعان، والله انتوا منورين لنا في منطقتنا. ايه لقد اقتنعوا الان اننا سعد وسعد. اذا نكمل سعد وسعد احسن من الخطر. انتوا سعد وسعد. نعم. طب يلا وارجع تاني واقول لك قول عا قول عا قول عا من هنا. ايه